قصيدة هجاء بعنوان الطاغية الصغير بشار الأسد. كفى دجلا وخداعا أيها البغل الصغير بأنك حاميا لهذا الوطن من الأعداء. قرف أصابنا من تلك الحكايا والترهات لقصص المنافقين عن البطولات الجوفاء، فالوطن قد تبعثرت أركانه شظايا وتقطعت أوصاله إلى هزيل من الأشلاء. بقدومكم الغير محمود جفت الينابيع من مياهها وتحولت خضراؤنا الوارقة إلى جرداء. وابلا من الظلام قد حل بأيامنا وتسممت نسمات العبير من الهواء. لا أسفا عليكم ولا على أيامكم، فالمنازعة بيننا قد اشتعلت حربا شعواء. لا تحتمي بالأعراب ولا بأتباع علي، فإنهم أهلنا وأنت كلب تعوي في الصحراء. والفتن التي حيكت لتوقع بيننا وهن، فنحن بيت واحد وعهدنا على الوفاء. من علي إلى معاوية ومن الحسين إلى يزيد، والحكم فيها هو رب السماء. جمعنا جمع واحد وخيلنا أصيلة، وما جنح منها فهو تباين في الآراء. في الجبل كنانة لي، وفي الشام موطن عشيرتي، وقبائل البادية كلها ولاء. لا ترمي سهامك بيننا وارحل بعيدا، فنحن لدرء الفتنة أكفاء. يا قاتل الأطفال ارحل عنا وابتعد قبل احتدام النار الرمضاء. يا سارق البسمة من عيون اليتامى ارحل، فما زال هنالك متسع لك في الخفاء. خذ ما شئت من المسروقات وما جنيت حراما، فكفافنا أن بقيت لنا أرض الخلفاء. خير الله لا ينضب في أرض الكنانة، ورجالها من كبوة لموقعة لا يصيبهم إعياء. خذ بشرى برحالك وأنيس، ولا تنسى عارية الصدر والساقين أسماء. فأنا غير ضامن لهم، وأنت تعلم ما تفعله العصابات المسلحة من دون حياء. وأينما كانت وجهتك خير من أن تدك ويداس عليك بالحذاء. رسالتي هذه خطت باسم شعب عريق خولني عنه بالكتابة والنشر والإلقاء.